ما تنسوش باش كاينين الناس اللي حاضرين مع غيري اصلا اسود الاهداف. حيت كاين بعض الاخوان اللي قال لك لا، الثمن المعوض هو الاول. دابا الاخوان واحد. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم. قبل ما ندخل في الموضوع، اشكر الموقع جناح 24 والاخوة اللي حضروا معنا في هذا الاجتماع اللي غادي نخصوا فيه مجموعة ديال النقاط اللي هي خصها تكون مهمة بالنسبة لقاطنيه المستثمرين سيدي الرحال والشرفاء. بعد ما درنا الوقفة الاولى اللي كانت في سطات والوقفه الثانية اللي كانت في الرباط، اليوم درنا واحد الاجتماع على اساس باش نديروا واحد الوقفة اللي غتكون الثالثة ان شاء الله في نهار 19 في مدينة الرباط في الملحقه الاداريه. فانت كتشوف الاخوان كلهم مضرورين، كل واحد كيطرح المشاكل اللي هي جد اجتماعيه. الناس مخلصة الفلوس وحاطه المشاريع ديالها وما كاين لا حد اللي غادي يجاوب معاه. فهذا طرا اليوم باش كان، واليوم الحمد لله راه جات واحد المجموعة ديال الناس اللي واصله ل 100 الناس والفوق على قبل هذا الاجتماع باش نتفقوا على الوقفة اللي غتكون ان شاء الله نهار 19. والحمد لله غادي يكون الخير، ومنا غادي تكون واحد التعبئه اللي غتكون فيها 300 ديال الناس ان شاء الله، من جميع الفئات، وغادي يكونوا حتى جمعيات المجتمع المدني. وكنشكروا الاخوان اللي جاوا يساندونا هنا في ديال وسائل الاعلام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كتله، لقاو كتله. اشنو كاين؟ كاين دابا كاين الناس اللي عندهم اراضي عاليه، بغاو يبنوا، بغاو يسكنوا، بغاو بعدا يحطوا رجلهم في الارض، باقي رجلهم في السماء. كاين اللي هو ساد عليه في دارو، ساكن ومفرش، ولكن ما عندوش titre، بحال باقي ما عنده والو. واحد الاهداف هادو ساعة كده. دابا الاخوان، شوف الاخوان، اليوم شوف الحمد لله كتكون ديالكم وحنا كنعطيكم.